أهلا، كيف حالك؟ الحمد لله، شو أخبارك؟ الحمد لله، شكرا لوقتك اليوم. عندي عدة أسئلة بدي أسألك إياهم. أنا تفضل. بعرف إنه تركيا بلد جميلة، ولكن حابة أعرف ليش الناس بتحب تزورها وتستثمر فيها كبلد. والله الصراحة الأسباب متعددة، وكل إنسان له دافع مختلف. تدفق الناس على تركيا بعد ما الواحد سمع من الناس وجلس مع أعداد كبيرة منهم، بيعتمد على أول سبب الاستثمار الجيد، لأنه كتير ناس بتشتري شقق، والمردود على هاي الشقق المالي سواء كان إنه قيمتها بترتفع كل سنة، وبنفس الوقت في أجار بحافظ على صيانة العقار. عادة في ناس بتيجي بسبب السياحة طبعا، بسبب تنوع تركيا كمناخ كمناطق، فكتير منهم بيروحوا على السواحل سواء كان ببودروم أو بأنطاليا أو بألانيا أو فتحية. وفي ناس بتحب المناطق الباردة مثل سامسون وطرابزون، وهم على البحر الأسود شمال تركيا. بالإضافة في ناس بتفضل المناطق الزراعية والخضراء مثل بورصة وجنوب تركيا. بنفس الوقت في أماكن سياحية بيزوروها الناس للتعلق بالتاريخ، بسبب أنه كل الإمبراطوريات دون استثناء كانت موجودة في هضبة الأناضول. فلا شك أنه هذه جزء كبير من الناس بيجي عليه، وفي جزء لا يستهان فيه حاليا بيسعى للحصول على الجنسية التركية. وفي ناس أصبحت تركيا بالنسبة لهم ملتقى لعائلاتهم بسبب سهولة الفيز، وفي حتى جنسيات كتيرة مش مطلوب منها الفيز. وفي ناس كمان بيفكروا بتركيا كنوع من البيت الثاني، بقولوا بنقعد في تركيا وبنروح على بلادنا بنزورها وبنفس الوقت بنجلس فيها. فتعددت طبعا الدوافع حسب كل إنسان، وكله صراحة صحيح بالنهاية. طب هل اختلاف أسباب القدوم إلى تركيا تؤثر على مكان الشراء؟ أكيد. يعني مثلا في ناس بتكون مهتمة إنها تيجي على تركيا بسبب العمل، فبيختاروا يا اسطنبول يا بورصة يا حتى إزمير بسبب العمل. في ناس بيجوا يشتروا بضائع، سواء كانت أقمشة، سواء كانت ملابس أو منتجات كهربائية. وبتعرفوا إنه تركيا اليوم بالمواد الغذائية قوية جدا، ففي رجال أعمال بيجوا على تركيا بسبب العمل، فبروحوا على مناطق العمل. في ناس من الأكبر سنا بروحوا على بودروم لأنها جميلة جدا. في ناس بتحب الشواطئ بيختاروا ألانيا فتحية جميلة جدا طبعا، إزمير. فبيعتمد بالضبط على السبب اللي جاي فيه. كمان الناس بيكون اختيار الشراء معتمد على هذا السبب. طب أنت أي منطقة اخترت شخصياً؟ والله أنا بسبب أنه يعني خلينا نسميها كثير السفر، وعندي الحمد لله 5 أولاد، أصغرهم عمره 18 وأكبرهم 27 سنة. ففعليا كل واحد بدرس بمكان، فاسطنبول كانت هي المكان المناسب لي، وبنفس الوقت لأنه العمل يعني مهم جدا أكون موجود
في اسطنبول، مرات بتجه باتجاه أوروبا، مرات بتجه باتجاه الشرق الأوسط وحسب العمل. وبنفس الوقت أنا لما أحس إنه يعني خلينا نقول بكفي باسطنبول، باخذ الطيارة أو السيارة بأي اتجاه، بسبب طبعا إنه زي ما أنتم عارفين أكيد تكلفة الطيران الداخلي يعني لا يذكر، وتكلفة الواحد لما يكون مع أولاده يطلع على مطعم، حقيقة إنه إحنا اللي بنصرفه بأسبوع فعليا يكاد نصرفه يوم بأي بلد آخر. فهذا شيء مهم جدا طبعا. طب إيش الأشياء اللي بتعملها وأنت بتزور تركيا؟ والله إذا كنت أنا يعني لحالي أو أنا وزوجتي، فبتكون التركيز على أنه نطلع مع الأصدقاء، بسبب وجود جاليات من كل الناس من كل الدول، فبنطلع بنزورهم، بنروح بنعمل نشاطات سواء كان إنه رياضية، مشتركين في الجيم. وإذا إجوا أولادي وبناتي كل واحد منهم له هواية. في منهم بحبوا رياضة ركوب الخيل، التنس، بحبوا الجيم، في ناس بحبوا يروحوا على نادي الرماية. وفي كل واحد منهم له يعني صراحة هواية مختلفة. وطبعا لما يجوا هون يعني بيزداد عدد ذهابهم للأندية وللأماكن، بسبب كمان صراحة الاشتراكات هنا أرخص تقريبا بالثلث زي ما فهمت من أولادي. وطبعا كل نهاية أسبوع بيروحوا على منطقة يعني مجاورة لإسطنبول أو إلى مكان أبعد شوي. إيش المناطق اللي في تركيا اللي حسيتها استمتعت فيها أكتر إشي أو أثرت فيك؟ صراحة أكيد البوسفور جميل جدا. رحنا على المناطق المحيطة في اسطنبول وصراحة ذهلت في معظمها، ولكن مثل خلينا نقول بولو، شيلا، آفا. رحنا على كابادوكيا، ركبنا البالون المنطاد الهوائي. رحنا طبعا عملنا الأولاد بالذات رافتنج. رحنا على فتحية، عملوا بالطائرات جلايدنج. وأكثر محل أثر علي أنا وتفاجأت بوجوده هو منطقة البحيرات السبع، يسموها اليدي جولار. كانت تجربة استثنائية وغريبة جدا، لأنها أشبه كانت بالحلم. مناظر أنا بالنسبة لي كانت يعني لا تقدر بثمن، وأنا شخصيا بحب أن أروح عليها دائما صراحة.